السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم عاوتاني. اليوم الفلوق في ام سي 1 شاطئ ام سي 1، واحد الشاطئ اللي هو واعر ديالو بالصحه الدراري. والله الا بغيتكم كاملين تجيو شوفوا هاد السعاده هادي باش كنحسوا هاد اللحظه هادي. نهار بوكوس، نهار طوق، نهار واعر. واه اش بان لك كدير الرياضه عاوتاني؟ فين هو وليد؟ هادي مشات لك رشد دغيا. غادي حصح لي ويلي ايه راه منك ها منك عرفت. يلاه داخلي دابا هذوك دوك الفليك يلاه داخلي. واحد الدروج خطير والله الا خطير. عندي واحد المنظر لهنا واعر ديال بصح، ولا هو خطير شويه على الناس اولا على الدراري الصغار. كيجيب الدوخه هنايا الجبال الدوخه بلاد من الجبال راسو وليدها ولا جا هنايا. المشكل انا الصنداله الصنداله هذه ما عرفت واش ديال محمد واقيلا. يا والله الا صعيب تمشى فيها، انا نتمشى فيها. انا نسجل وانا دابا كتمشى حفيان. هاد الريال شوف الدراري هنايا عذاب اخويا. والله العذاب خصوصا الا طلعتي اي الا كنتي طالع. لا ماشي في دابا شوف اخوتي ها شوف الدروج ها الدروج من هنا رقع الجنب. المشكله اش كتهبط في الدروج كتشدك الدوخه. هايك طريق لا هايك طريق ليه راه لا صافي. ها معنا كاين الماء ماشي مشكل. مرحبا بكم الاخوان. حنا كنوجهوا الغديوه ديالنا. شي حتى ثاني باش تعاوني في هادشي، باش نحط فيها هادشي وشنو هادشي ديال محمد وليد الدجاج الفاخر اخويا شتي. الخوت بينا نديروا الشوايه وبينا نديروا الكاميله ان شاء الله، وغنعرضوا على خويا كامل في الهواء. اقسم بالله اش نقول لك، غتمشي البرتقيس تمشي للبرازيل، اقسم بالله ما كاين بحال هذا الجو. البحر والدجاج كاين لا فرشيط لا موس لا والو، لا الفرشيطه وري لا الموس وري لا العطريه وري لا والو. داكشي طبيعي 100%. الدجاج الفاخر زوين، زيت العود نعم سيدي، وبوطه صغيره ديال الدنمارك ولا معرف ديال السنغال، الشمعه داكشي والشمعه باش كنعملوا ان شاء الله. صافي غادي نشغلوا بها. جر الفاخره ديال الفاخر. سي محمد الله على السي ابراهيم نصاب الكبير. علي السي ابراهيم كبار نصاب على وجهك. علي السي ابراهيم تحياتي. علي السي ابراهيم علي السي ابراهيم شويه خالي ابراهيم. لا جيب شي حاجه. هذه هي البصله يا اخواني، هذه هي البصله، هذه البصله ازاليم. هو هذا الا كتسمعوا به دار الدواء. لا الرافون جا ربي طافي ميزو سبيراتور. اللهم بارك. الله اخرنا شي فادني قال على فوق. اللهم بارك عليك غير لا الدوري. اللهم بارك. دير 400 دير 400. هذا اسميت هذاك كيليميني وشكون؟ كيليميني غادي ندير لك في وجهك كيليميني، غادي ندير لك الوشام في وجهك. العدس خويا كنضحك معاك بينا الشبوه.
الاخوان غادي نمشيو لواحد البلاصه اخرى ان شاء الله باش نزوروها ونوريها لكم. كاينه لهاد الجهه هادي الا كتبان لكم، تما فين غادي نمشيو ان شاء الله انا والدراري. هما خاصك السيلفي ديالها السيلفي، ولكن غادي نجيبو ان شاء الله ياك موعد. هذيك خصها تهرب ولا تدي تمسك. شوق عليك محمد. اجي شوف اجي اللي تلاقينا مع هذا السيد هذا كيفيد السيلفي بالكراطه. حتى هي ديري لكم انا يا اخوانا ودي راه نسيت السيلفي في الدار اخويا، راه قلت انا بلي باش صراحه هادشي صدق والله، هادشي صدق واعر صراحه واعر والله الا صدق ليك. فهمتي يا وليد؟ هذا ما عندي معايا هذا احسن منك انت. هذا وكيش عندك 5000 درهم في الشهر، وكيش عندك 5000 درهم في الشهر حيت في الشهر مول الكراطه كيهضر على هذا راه خاصو يحل لاشين يكتب فيها مول الكراطه. واه وعبد الله يحل القناه سميتها مول الكراطه. خذ او مول الكراطه هو. ها انتم الاخوان مرحبا بك ودي الصديق مرحبا. بنتي في هذا الصندوق برا كنا راه رجع المولاه رجع للبحر من وقت رجع للبحر. ما عجبكش الحال ندير شنو مول الكراطه؟ بينا نلعبوا كره. بغيت تلعب كره. تبارك الله عليك. الله يرحمه يريد نلعب كره. شحال قدك من النهار باش يلاه تسالي هذا البحر نضرب نربطو صاحبي راه تيجي هذا الفكه صاحبي راه نربطو مبروك هكا. عليك شمس ضرب انا بالكراطه واحد نادي زوانو. كيفاش نلعب الكره وغادي يعني كنتواجدوا في واحد الدروج واعر اللي كيدير واحد البلاصه اللي زوينه بزاف. الا شفتوها الاخوان هو وريهم اخي وليد وريهم، ولكن صعيب بالنسبه للدراري الصغار. الا كنتو كتجيبوا وليداتكم عالي بزاف. عالي بزاف وما فيهش شي تما تطلع بشويه بشي غتعيا. الوليدات الصغار غير الوليدات الصغار هما الناس اللي عقلهم راه العيالات حتى هما. شنو كيديروا. المهم الاخوان اجيو معايا تشوفوا المغاره ديال خير هيل. لا الحاجه الحمداويه فين كتقابل البحر لا يرحل. هنا كيسالي الفيديو ديالنا. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم فرحانين وناشطين، والله الا بغيت نبارطاجي معكم هذا النهار هذا كيف دوزنا انا والاصدقاء ديالي، وقررت نكمل الفيديو هنا. يعني تهلاو ليا في ريوسكم، وحنا كنبغيوكم كاملين